السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير؟ البنات، لقيتوني حبيباتي شديت الصباح بكري، والله الا عرفت باقا ما ناعساش. الصباح بكري directement laboratoire، حيت كنت stock ديال البروتين كان تكمل لينا تبارك الله عليه، واحد الطلب هو والكبسولات ما شاء الله لقاو عليهم نتائج واعره، à part المنتوجات الاخرى اللي عندنا راكم عارفين. المهم حبوباتي، جيت يلا عاد خديتهم، راكم عارفين كنخدموا في laboratoire باش كناخذوا عليهم الترخيص ديال l'ONSSA، يعني شي حاجة خطيرة la taille. ودابا راه stock صافي راه وجد حبيباتي كلشي. البنات، صيفطنا لكم الرواسه، les commandes كلهم ان شاء الله غدا غيوصلوكم، اللي خايدين البرودويات زائد بروتين وهذا. المهم صحتكم براحتكم، واللي مازال ما دوزش commande، لاله مولاتي كنقول لك دخلي دوزي la commande ديالتك. راه شوفي la gamme ديال شيماء بيو الحمد لله اللي موثقة قانونيا، la gamme ديالتي الحمد لله اللي وثقتها بالمنتوجات اللي فيها الحمد لله، يعني كتصاوب في laboratoire ما شاء الله نتائج واعرة. اختي الا باغا تقادي ليا la taille وبغيتي شي حاجة طبيعيه، كنصحك ب la gamme ديالتي، لان la gamme ديالتي راه اجتهدنا عليها وضربنا على تماره باش قدرنا نوصلوا هذا ال niveau اللي حنا فيه دابا. المهم اختي، الدراري ديال laboratoire هما كيطلعوا les produits هنايا. المهم انا نشارك معكم les produits، تبارك الله stock واعر خلاص. هاد la dose الاخرى مجهدينا بزاف في laboratoire البنات، يعني شي حاجة واعرة وقفنا على بيدينا البنات. بالنسبة للبنات، الحمد لله منتوجات بيوتي شيميكسا كلها autorisée البنات، بالوريقات بكل شيء، مصوبه في laboratoire. ها les protéines وجدوا البنات، les capsules حتى هما البنات، يلا عاد وصلني stock ما شاء الله، شي حاجة واعره. منتوجاتنا مرخصة قانونيا، اللي بغات تقاد la taille، بغات شي حاجة مرخصه، ما عليك اختي غير بيوتي شيميكسا. اما الباقي البنات راه كلشي عنده داك الشيء la ferraille. يلا مرحبا البنات، هجوم على الواتساب.